السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladies and gentlemen, please wait. If you do not speak Arabic, stay with me. You have lost your written translation. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي ومتابعي قناة أنام البشرية، كل عام وأنتم بخير بمناسبة شهر ذي الحجة. عاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. فاللهم اكتب لنا حج بيتك الحرام يا رب العالمين، قولوا آمين. النهاردة إن شاء الله هنشرح موديل جديد ما اتعملش قبل كده. الموديل ده شبيه بغرزة السموكس، وطبعا كلنا عارفين ان غرزة السموكس بتحتاج وقت كبير جدا في عملية التقسيم وفي عملية التغريز بواسطة الإبرة، الفتلة والإبرة، وده بياخد مجهود ووقت كبير جدا. النهاردة ان شاء الله حصيدة يعني تعب طويل، هلخص لكم الشرح في اقل من 10 دقايق. ويا ريت دعواتكم كده وعمل اعجاب للفيديو ومشاركات للفيديو حتى تعم الفائدة على الجميع. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الشرح. دي قطعة قماش نص متر، عرضها نص متر في طول 2 متر. والقطعة البستاج اللي هي القطعة الخضراء عرضها 2 متر، والارتفاع بتاعها اللي هو السقوط بتاع الجنب بتاع الستار. الامر بسيط ولكن محتاج تركيز، لان العملية ديت يعني لا تتم الا بالقياسات اللي انا هديها لحضراتكم. ولو فيه اي مشكلة انا هسيب باترون في رابط الباترون في الوصف تحت. هنقوم بخياطة القطعتين في بعض زي ما حضراتكم شايفين، عملية وصل قطعتين قماش في بعض، قطعة صغيرة وقطعة كبيرة. في تفاصيل اكتر ان شاء الله هسيب لكم الرابط بتاعها، يعني الباترون، لان مش هينفع انا احط باترون في التعليقات، وحتى لو ينفع انا والله ما اعرفش احط باترون في التعليقات. فان شاء الله هصور لكم الباترون واسيب لكم الرابط بتاع الباترون تحت في الوصف اسفل الفيديو. الامر سهل ولكن بس هو محتاج شوية تركيز. يا ريت نركز مع بعض، لان انا فعلا يعني نيتي ان انا اوصل لكم المعلومة تكون كاملة علشان ان شاء الله التنفيذ يكون سهل عليكم. هنقوم بتثبيت القطعتين، القطعة الكبيرة والقطعة الصغيرة في بعض، عملية وصل قماشتين في بعض عادي جدا. الأول هنمشي بالغرزة تحت المكنة مسافة بسيطة، يعني ملهاش قياس. المسافة دي أنا بعملها بس علشان إيه؟ نعرف نتني التانية اللي احنا هنتنيها دلوقتي حالا. هنقيس 10 سنتي ونتنيهم لورا زي ما حضراتكم شايفين. ركزوا بس في التقفيل أو في طريقة التجميع. هنقيس 10 سنتي ونتنيهم لتحت، وهنقوم بخياطة 10 سنتي من فوق ونقف. يعني احنا كده تنيت 10 سنتي تحت وخيطت 10 سنتي فوق ووقفت، وبعدين جبت الطرف التاني للقطعة الصغيرة وهخيطه على بعد 10 سنتي من البداية زي ما حضراتكم شايفين. دلوقتي اصبح معايا 3 اطراف. طرف اللي هو بتاع القطعة البستاج الكبيرة، والطرفين بتوع القطعة الصغيرة اللي هي نص متر، وهنقوم بوصلهم لنهاية القماش. كده انا بخيط 3 اطراف في بعض مع مراعاة تنفيذ العملية السابقة اللي هي تانية 10 سنتي ورا. بص كده معايا. وبعد ما بنقوم بوصل ال3 اطراف في بعض، عفوا كان فيه خطأ في المونتاج.
لذلك المشهد ده هيتكرر مرة او اتنين، وده برضو في الصالح العام، لان التكرار هيفيد يعني الشطار ان شاء الله. كده وصلنا الثلاث قطع، القطعتين في بعض، ولكن الوصلة اصبحت ثلاث اطراف، يعني الخياطة خيطنا ثلاث اطراف، طرفين القطعة الصغيرة وطرف القطعة الكبير. وهنسيب 10 سنتي، نبدأ من البداية تاني بعد ما عملنا عملية الوصل، هنبدأ من البداية تاني، نجيب بداية القماش ونسيب 10 سنتي، وبعدين نعمل عملية طي بمقدار 10 سنتي تاني. بمعنى ان انا بسيب فراغ 10 سنتي واتني 10 سنتي فوق بعض زي ما حضراتكم شايفين، بحيث ان يكون الفارغ بتاعي 10 سنتي، عملية تكسير عادية جدا، بحيث ان يكون الفارغ بتاعي 10 سنتي والكسرة بتاعتي برضه 10 سنتي. ركزوا معايا في الشوية اللي جايين دول علشان الفيديو مهم من البداية ومن الوسط ومن النهاية، يعني علشان بس في ناس بتيجي تسأل نفس الأسئلة اللي يعني بيبقى الشرح وافي وما فيهوش أي مشكلة، ولكن بيغفل عن الفيديو أو بيقدم الفيديو أو بيأخر الفيديو، فبتضيع منه المعلومة. فياريت المتابعة تكون متابعة جيدة إن شاء الله عشان المعلومة توصل كاملة. بعد ما انتهينا من التكسير بالطريقة اللي شرحناها، هنجيب قطعة قماش 15 او 20 سنتي علشان ونقوم جايين مخيطينها فين؟ الوش في الوش زي ما حضراتكم شايفين علشان نعمل جراب. وطبعا ممكن ما نعملش جراب، يعني احنا ممكن نعمل سكوتش مثلا، بس الجراب بيبقى نظافة من فوق وله استعماله والسكوتش له استعماله. وبعد كده بنقوم كل ما بنخلص بنبدأ من البداية تاني، يعني أنا خلصت القطعة بدأت من البداية عشان أعمل عملية تكسير، بدأت جبت البداية تاني علشان أعمل الجراب، مشيت على الجراب بالخياطة، جبت البداية تاني علشان أتنيه وأعمل فتحة للماسورة، أتنيه لتحت وأعمل فتحة للماسورة. ودي طبعا أسهل طريقة لعمل الجراب، أو أحسن طريقة يعني إيه لفينش يكون كويس عشان الجراب ما يلفش منه. وبالطريقة دي طبعا هندوس دي البنطة التانية بالنسبة للجراب، بنطة فوق وبعدين بنتني الجراب لتحت ونسيب مقدار الماسورة او يزيد علشان الماسورة تخش بسهولة. وبعد ما بننتهي من عمل الجراب زي ما حضراتكم شايفين، قبل ما ننتهي عايز بس اقول لكم لو الفيديو عجبكم والموديل عجبكم يا ريت تعملوا لنا اعجاب على الفيديو، ويا ريت تشيروا الفيديو حتى تعم الفائدة على الجميع. بنجيب الماسورة ونعديها طبعا من الجراب، وبنقوم بالتعليق وبنقوم بقى بتظبيط الكسرات زي ما اكون بظبط كسرات فستون عادية بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. بيصبح الشكل معايا زي ما حضراتكم شايفين كده. وطبعا طريقة لم الجنب فيه طرق مختلفة وطرق كتير، وطبعا في تفاصيل اكتر هسيبها لكم ان شاء الله تحت، هسيب لكم رابط تفاصيل اكتر بحيث ان الامر يوضح اكتر. لو في مشكلة لاي حد ممكن يضغط على الرابط اسفل الفيديو